ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا النهارده هنتكلم عن منتج الغسالة. زي ما كتير مننا اتكلم عنه وقال ان قد ايه ان هو حلو. انا النهارده قررت ان انا اجيبه وانقل لكم تجربتي واقول لكم اذا كان هو فعلا حلو زي ما طلعوا قالوا كده ولا لا. مبدئيا هو الجهاز او هو مش جهاز، يعني هو مفهوش اي حاجة اسلاك ولا اي كهرباء. هو زي قطعة بلاستيك زي ما انت واخده الشكل دوت، وجواها مكنة كده بتلف، هي ديت اللي بتقطع فيها السنون وبتقطع. والزرار ده هو اللي بيخليها ان هي تثبت على الرخامة. بس لو الرخامة ناشفة مش هتثبت، يعني انا كنت بحاول ان انا اخليها تثبت من الزرار ما نشفتش. فقلت خلاص ان انا هجيب اي قطعة مبلولة كده وامسح تحتيها وابدأ ان انا اقفلها. وفعلا نفعت كده. فانتوا لازم ان انتوا تحتيها تبلوا مية، تمام، اي منديل او اي قطعة قماش عندكم. هتبلوا الرخامة بتاعتكم وتبدأوا ان انتوا تقفلوها، هتلاقوها قفلت وثبتت جدا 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 جدا. تمام. هنا كنت خلاص خليتها تثبت بقى في الرخامه، وبدات ان انا جبت البطاطسايه بتاعتي وقشرتها وغسلتها كويس جدا وحطيتها من فوق وبدات ان انا اضغط عليها والف. عايزه اقول لكم ان هي حلوه، طلعت شرايح البطاطس كلها نفس الحجم ونفس السمك. لكن في الاخر خالص بتبقي قطعة. هتشوفوا دلوقتي معايا ان هي في كل الخضار اللي انا هستخدمه هي بتبقي قطعة منه، بالذات الخيار بتبقي قطعة كبيرة قوي منه. برضو تابعوا للاخر عشان هتشوفوا معايا عمل ازاي الخيار. عملت الخيار والبصل، وكمان قررت ان انا اعمل جزر يكون بايت عشان قلت اشوف اذا كانت فعلا هي هتبشروا ولا ما بشرتوش. هنا كنت بوريكم ان سمك البطاطس كله حلو جدا جدا، وفعلا طلعت معايا البطاطس سمكها فعلا حلو. رغم ان انا عايزه اقول لكم ان في مكانات وادوات تانية بتطلعوا ارفع من كده، لكن هنا كنت بوريكم ان انا عملته وعجب الاولاد جدا وكان طالع فعلا حلو، ما اتحرقش مني. كان طالع ناشف، كان فعلا حلو. لو حطيتوه في شوية مية مثلا بخل وملح وسبتوه فترة وبعد كده عملتوه هيطلع طعمه حلو جدا جدا جدا. تمام. هنا بقى كنت بوريكم ان انا عملته وكان طالع بجد تحفة. تعالوا بقى اعرفكم على مكونات الجهاز واعرفكم ايه الادوات اللي بتيجي معاه. مبدئيا كده تخلوا بالكم كويس جدا وانتوا بتستلموا جهاز، لو انتوا هتطلبوه اونلاين او لو انتوا بتشتروه من المحل، لان انا حصل معايا موقف كده هقول لكم عليه دلوقتي. ده بيجي معاه كتالوج ازاي يعني بتشغليه، لكن هو سهل جدا جدا. انت بتحطي ده القفل اللي بيقفل وبيخلي المكنه تتحرك. تمام. بيتقفل معاكي سهل جدا زي مفتاح كده، بتفتحي وتقفلي فيه. والشكل وبيجي معاه كمان، يعني ايوه الجزء دوت هو بقى اللي بتحط فيه البطاطس وبتدوسي عليه بالقطعه اللي فوق. وهنا عايزه اقول لكم ان انا اتعورت، انا ما خدتش بالي. انا طبعا اللي غلطانه. عايزه اقول لكم ان الشفرات بتاعتها فعلا قويه جدا جدا جدا، يعني انا صباعي اتعور جامد جدا. ويعني خلي بالكم جامد جدا وما تسيبوش اي اطفال تيجي جنبها او تلعب فيها، لان هي فعلا بتعور جامد قوي وحاميه جدا، يعني يمكن اكتر من السكينه. هنا بقول لكم بقى ان هي بيجي من كل شفره اتنين، يعني هو بيجي معاها 3 شفرات. تمام. وكل شفره بيبقى فيه منها 2 عشان بيتحطوا قصاد بعض في الاداديه زي ما انتوا شايفين كده، لان هي دي اللي بتقطع من جوه. هنا بدأت الخضار بتاعي، جبته وجهزته قطعته وغسلته. وطبعا غسلت الجهاز اللي انا هحط فيه الخضار، يعني ما تستخدموش كده على طول، غسيله سهل ما فيهوش اي حاجه. آه هنا بقى كنت بدأت ان انا احط برضو البطاطس معايا وابدأ ان انا ابشرها او اقطعها. يعني هنا كانت مستخدمه الشفره بتاعه التقطيع. عايزه اقول لكم ان انتوا ما تحاولوش زي ما او ما تجربوش زي ما انا جربت كده، وان انتوا تستخدموا الغساله ديت وانتوا مش على رخامة او انتوا مش مثبتينها حلو، لان هي فعلا بتبقى صعبة جدا وبتلف معاكي بصعوبة. وحاولي تستخدميها طبعا في الاتجاه بتاع ايدك، يعني لو انت مثلا شولة تستخدمي الشمال هتستخدميها من الشمال احسن، لكن لو اليمين حاولي تستخدميها من اتجاه اليمين عشان تبقى اسرع معاكي. هنا بقى قطعت لي البطاطس. عايزه اوريكم برضو في الاخر ان هي سابت لي قطعه من البطاطس، هتشوفوها معايا متبقيه في الاخر، يعني هي ما عملتش البطاطسايه كامله. تمام. بتسيب كده قطعه من فوق ما بتعرفش ان هي تقطعها.
وده بيحصل مع كل الخضار اللي انا عملته. بالنسبة بقى ان انا كنت عايزة اقول لكم وانتوا بتشتروها خلي بالكم، لان انا جالي القطع الشفرات دي متبدلة، يعني جالي من قطعة واحدة، يعني مثلا شكل واحد جالي منه 3 شفرات، وجالي واحد منه شفرة واحدة. فانتوا تخلي بالكم وانتوا بتشتروها ايا كان اونلاين او انتوا رايحين نازلين من محل، تتأكدوا من عدد الشفرات صح، ومن شكلهم الاتنين يكونوا شبه بعض، كل اتنين مع بعض. هنا بقى انا استخدمت الخيار وبدأ ان هو يقطع لي شرايح كده. هنا كنت بوريكم ان في قطعتين من البطاطس برضو بقوا في الاخر خالص. ده هنا بقى بالسكينة، وبضطر ان انا اقطعها زي مثلا صوابع او اي حاجة عشان اعرف استخدمها. وجربت قطعة كده من الخيار برضو اتقطعت لي شرايح، بس انا الشرايح دي برضو يعني انا مش جايبة الخيار برضو عشان استخدمه الشرايح دي، فقلت ان انا ابشرها. وهنا كنت بجرب ان انا ادخل بقى الشفرات الجديدة عشان ابشر الخيار معايا. تمام. طبعا لازم تفك الايد من ورا علشان تغيري الشفرات وترجعي تحطيها تاني. تعالوا بقى نشوف ازاي الخيار اتبشر وبقى شكله عامل ازاي. عايزه اقول لكم هنا ان انا كنت بلف باتجاه عكس، فكانتش بتبشر الخياره، فكنت مستغربه قوي هي ما بتبشرش ليه يعني. فهنا بقى بعد ما اكتشفت ان انا كنت بلف غلط، بدأت بقى ابشر الخياره. هي بتطلعهولي طويل كده زي ما انتم شايفين، قطع طويله. تمام. لذيذ، حلوه لو انا حبيت ان انا احطها مع اي جبنه. لكن بصوا بقى القشره اللي بتبقى متبقيه في الاخر ما بتقطعهاش، يعني هي بتسيب لي في الاخر قشره كبيره. بصوا هنا زي ما انتوا شفتوا. دخلت هنا برضو على خيارية تانية برضو، قلت اجرب برضو اشوف هتسيب لي حاجة ولا لا. طبعا الايد بتاعتها من فوق دي مهمة جدا جدا، لان ايه متقدريش تحطي ايدك فيها. انتوا شفتوا انا اتعورت ازاي. فطبعا زي ما انتوا شفتوا برضو القشرة الخارجية اتبقت كده في الاخر قشرة طويلة، يعني هي كويس ان هي بتبقي قشرة، مش يعني حاجة تانية يعني. فهنا انا كنت خلاص عملت الخيار، وقررت بقى ادخل بقى ايه على البصل، واغير برضو الشفرة واشوف الشفرة التانية هتعمل لي البصل ازاي. على فكرة دي شبه المبشرة اللي احنا بنجيبها العادية اللي هي اليدوية، بس هي الفكرة ان هنا ما بتستخدميش ايدك، انت بتحطي وبتلفي على طول. يعني انا من رأيي الشخصي لو انت محتاجاها وبتعملي بكميات حلوة مفيش مشكلة. لكن لو انت هتبشري مثلا خيارايه واحده او 2 بالكتير، يبقى مالها المبشره اليدويه ما فيهاش اي مشكله. يعني اعتقد ان هي هتكفي وهتنفذ نفس الغرض اللي احنا عاوزينه. لكن ده رايي الشخصي برضو، لكن ما اقدرش اقول عليها انها وحشه، لا هي حلوه وجميله وزي الفل يعني مفيهاش اي حاجه. لكن رايي الشخصي لو انت مش بتعملي كميات كبيره بلاش، واستخدمي المبشرة عادي. لكن لو انت برضو بتحبي تعملي شيبسي وبتعملي شيبسي كتير، لا هاتيها، هي حلوة جدا في الشيبسي وزي ما انتوا شفتوا وعملية والاطفال فعلا هيحبوا قوي فكرة الشيبسي، وانت كمان هتتشجعي وتقومي تعملي على طول شيبسي، يعني هتحسي ان الحوار سهل، التقطيع سهل وكده. هنا برضو البصل بقى حتة في الاخر خالص ما بتلفش معايا، زي ما انا هوريكم اهو قشره كده الخارجيه دي خلاص اخر حته خالص، ما بتعرفش بقى ايه تجيبها خلاص. ما يعني هي بتعتمد على الضغط، فهي بقى الحته الاخيره دي ما بيتضغطش عليها. هنا بقى كنت بوريكم المبشره النوع الاخير بشرتهولي ازاي. هي حلوة وجميلة. لو انت حابة ان انت تجيبيها برضو يعني وشايفة ان انت هتستفادي فعلا منها جيبيها. انا كنت جايباها من النوزة الجديدة من محل اسمه دلع البيت، وكانت عاملة 125 جنيه. طبعا عايزة اقول لكم ان هي بتختلف الاسعار من مكان لمكان غير الاونلاين برضو، لان الاونلاين بيحطوا نسبة ربح ليهم. وبعدين انا اشتريتها من المنفذ اصلا اللي بيبيع الحاجات للاونلاين، فطبيعي ان انتي هتلاقيها اغلى لو انت هتشتريها من على النت. هنا بقى انا كنت بجرب الجزر. عايزه اقول لكم ان الجزر ده كان بايت، والله الجزر ده بقاله كان طري جدا وما كانش ناشف، وما توقعتش اصلا انها هتبشرها خالص، فان هي تديني النتيجه دي وان هي كانت بايته. فهي حلوة، هي عملت واحدة والتانية بصوا ما رضيتش خالص تعملها. عايزه اقول لكم ان الشفرات بتاعتها حامية وجميلة جدا. لو انتوا ما اشتركتوش بقى في القناة اشتركوا في القناة، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشيروا الفيديو ده مع الناس اللي هتهمها الامر. واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.